Marhaba and welcome to A Academy Bio 102, Chapter 9, Part 3. So cytokinesis in animals and plant cells. عقب ما يصير الميتوزز لازم نفصل الدaughter cells عن بعض من خلال الcytokinesis. فdivision of the cytoplasm to yield two daughter cells. الcytokinesis هو عبارة عن العملية اللي من خلالها يعني we will divide the two daughter cells أو يعني we will divide the cytoplasm عشان نحصل two daughter cells جدد. نقسم الcytoplasm عشان نحصل ثنتين daughter cells. اوكي فالcytokinesis يكون بالضبط ورا الميتوزز عقب الميتوزز follows mitosis in most cells but not all. يعني غالبا في معظم الخلايا يكون الcytokinesis عقب الميتوزز يصير بس مو كل الخلايا. مثلا multi-nucleated embryo sac in flowering plants في النباتات الزهرية في ناس يعني sacs يكونون multi-nucleated يعني فيهم أكثر من nucleus. أوكي فعشان كذي الcytokinesis عندهم ما يصير. إنزين allocates the mother cells cytoplasm equally to daughter cells. نفس ما نقول يقسم أو يوزع الcytoplasm مال المother cells بتساوي على daughter cells. okay to daughter nucleus. Encloses each in its own plasma membrane. بعد في عملية الcytokinesis كل daughter nucleus خلاص يعني ينصك عليها البلازما ممبرين مالها بروحها. زين فبهالطريقة يكونون انفصلوا الدوتر سيلز عن بعض. اوكي فشو يصير في الcytokinesis؟ نقول مرة ثانية الcytoplasm مال المذر سيل تتوزع على النيوكليوس الجدد الدوتر نيوكليوسز. بعد كل دوتر نيوكليوس البلازما ممبرين مالها ينصك عليها فينفصلون الثنتين الدوتر سيلز. انزين الcytokinesis متى تصير بالضبط؟ تصير غالبا often begins in anaphase continuous during telophase. يعني غالبا تبتدي في الانافيز وتواصل على التلوفيز. اوكي يعني تكون متواصلة ويا التلوفيز. completes at the start of the following interphase. يعني متى تخلص؟ احنا قلنا الحين متى تبدي صح؟ بس متى تخلص الcytokinesis؟ بداية الانترفيز الجديدة مالت دورة الحياة الجديدة السيل سايكل الجديدة. اوكي يعني الانترفيز بدايتها بالضبط قبل ما ندش الانترفيز يعني في البداية كلش تخلص الcytokinesis يعني ينفصلون الدوتر سيلز تماما. انزين cytokinesis in animal cells شلون يصير؟ أول شي عندنا شيء اسمه cleavage furrow. الcleavage furrow هو هذا. انزين هذا appears between daughter nuclei. تشوفوا دلين daughter nuclei اللي لونهم بنفسجي دائرتين فيطلع أو يظهر ما بينهم شيء اسمه cleavage furrow اللي هو الخيوط البنفسجية دلين. ولو تلاحظون في الوسطى في نفس خط برتقالي هذا اسمه contractile ring. اوكي هذا اسمه contractile ring. فالcontractile ring هو اللي يسوي لي cleavage furrow. اوكي cleavage furrow is formed by a contractile ring of actin filaments. هذا البرتقالي contractile ring يكون متكون من actin filaments. اوكي انزين شوفوا هذا كنا جسر له بين ال two daughter nuclei. اوكي narrow bridge exists between daughter cells during telophase. خلال telophase يصير عندي جسر بريدج يعني اوكي جسر قبيب narrow يعني قبيب يعني وش اسمه ده العرض ماله مو كبير صغير. اوكي هذا متى يعني في التلوفيز يقوم يصير هذا الشيء انه يصير في narrow bridge between the two daughter cells. انزين eventually pinches mother cell in two.
شلون يعني pinches يعني تفلص. اوكي، فشلون يعني شلون اني اتخيلها كني بسوي بيتزا، فاني مسوية عجينة. اوكي، بس العجينة مالتي صارت واجد عودة، فقررت اني اسوي بها بيتزتين. اوكي، حجمهم متوسط. فش اسوي؟ لو اني ما عندي سكين فما اقدر اقص بالسكين، شو اسوي؟ بقصها بايدي. فبقصها بايدي يعني كل ايد بتجود قطعة من العجين، فبيصيرون العجين مال البيتزا كأنهم كرتين، صح؟ كل كرة في ايد من اياديي. انزين، بعدين بين ايدي اليمين وايدي اليسار خلينا نقول في شيء اسمه contractile ring و cleavage furrow. اوكي، تخيلوا عاد انه في شيء، هو ما في بس تتخيل. المهم ان انا كل ما بعدت ايدي اليمين عن ايدي اليسار الكرتين مال العجين بيتباعدون وبيصير بينهم narrow bridge. انزين، نفس اللي نشوفه الحين في الصورة. بعدين اني شو اسوي عشان خلاص يصيرون عندي كرتين منفصلتين؟ يعني بفلص هذا، يعني هذا مني. اوكي، بفلصه بالنص لأن ما عندي سكين ما اقدر اقصه، لازم بايدي. فيعني I will pinch it. اوكي، بفلصه عشان خلاص ينقص العجين، يصير عندي 2 daughter عجينز مال بيتزا. اوكي، 2 daughter cells. زين، فهذا هو السيتوكينيزز في الانيمال سيلز. اوكي، الحين نتحكي عن السيتوكينيزز في البلانت سيلز. يختلف عن الانيمال cells. In plant cells, cytokinesis begins by forming a cell plate. في الانيمال cells cytokinesis يبدأ بأن احنا نسوي cell plate. اوكي، بين ال 2 daughter cells. بعدين هذا السيل بليت شو يصير فيه؟ many small membrane bounded vesicles are made by Golgi apparatus. يعني الجولجي apparatus تسوي واجد membranous vesicles، واجد تسوي. دلين اللي سوتهم Golgi apparatus يروحون للسيل بليت. اوكي، شو يسوون في السيل بليت؟ they eventually fuse into one thin vesicle extending across the mother cell. بعدين دلين الفيسيكلز اوكي كلهم يلتحمون ويا بعض، they fuse together، يلتحمون ويا بعض ويسوون يمتدون على كبر المذر سيل. اوكي، انزين، بعدين the membranes of the cell plate become the plasma membrane between the 2 daughter cells. هذا الممبرين اللي تونا سويناه، اللي قلت لكم انه Golgi apparatus سوت vesicles، قاموا الفيسيكلز التحموا وامتدوا على كبر المذر سيل. هذا اللي تونا تحكينا عنه هو بيصير البلازما ممبرين الجديد اللي بين ال 2 daughter cells. انزين the space between the daughter cells becomes filled with the middle lamella. في شيء اسمه middle lamella يترس المكان ما بين ال 2 daughter cells. انزين new membrane releases molecules اللي هي تسوي لي new plant cell walls. النيو الممبرين اللي تونا حطيناه، قلت لكم هذا اللي جمعنا الفيسيكلز اللي سوتهم Golgi. اوكي، جمعناهم ومديناهم وسوينا النيو ممبرين. انزين هذا النيو ممبرين وش يسوي؟ releases molecules عشان نسوي النيو plant cell wall. اوكي، plant cell wall جديد حق يعني يكون بينهم. هذا بسميه ال primary cell wall، السيل وال الأساسي أو الأولي. أوكي، لحين توه أساسه ركيك، لازم نقويه، نعطيه أشياء نقويه. شلون نقويه؟ primary cell walls are strengthened by addition of cellulose fibrils. أوكي، لازم عشان نقوي ال primary cell walls نضيف له fibers مال cellulose عشان يصير قوي، لأن احنا already ندري إن السيل وال يتكون من cellulose بشكل أساسي. أوكي، فنفس ما قلنا يصير عندنا cell plate، يصير عندنا cell plate ما بين ما يبين هاللون.
اوكي يصير cell plate ما بين بعد ما يبين المهم ما بين ال two daughter nuclei. اوكي انزين بعدين Golgi apparatus بتسوي لنا vesicles دلين الفيسيكلز تشوفوا شلون قاعدين يلتحمون يصيرون واحدة بتصير مني واحدة بتصير مني انزين لأن هذين الفيسيكلز مال الجديدة يعني بيسوون شو اسمه ده وش اسمه البلازما ممبرين الجديد. طبعا هذا البلازما ممبرين مال المذر سيل. اوكي المهم عندنا فراغ. الفراغ بنترسه بويش قلنا middle lamella. اوكي شيء اسمه middle lamella. انزين السيل وول مسامحة البلازما ممبرين الجديد ايش بيسوي لي؟ بيسوي لي يعني بينتج molecules تسوي لي primary cell wall. هذا البرايمري سيل وول عشان خلاص ان اسوي سيل وول صدقي وقوي وكل شيء بضيف له cellulose fibers بس. هذه هي السالفة. انزين الحين بنتحكى عن functions of mitosis in animal and plant cells. وظائف الميتوزس في الانيمال and plant cells بشكل عام. الميتوزس يعني وش فايدته؟ permits growth and repair عشان النمو وتعويض الخلايا التالفة. انزين مثال in flowering plants في النباتات الزهرية في نسيج عندي اسمه meristematic tissue. هذا النسيج meristematic tissue retains the ability to divide throughout the life of the plant. هذا التشو يعني يسوي النبات قادر انه يسوي division خلال دورة حياته كامل. انزين هذا وين؟ في الفلاورينج plants. انزين عندنا بعد مثال trees increase their girth which is their width يعني each growing season يعني each growing season الشجرة تكبر القطر مالها او يعني هذا العرض ما اسمه قطاع العرضي ما اسمه مالها يعني عشان كذي تشوفون ان لين بنحسب عمر الشجرة نقطعها ونحسب كم حلقة. اوكي بعد مثال in mammals يعني الثدييات. اوكي mitosis is necessary as a fertilized egg becomes an embryo then a fetus then a child then an adult. فإن mammals في الثدييات الميتوزس مهم. ليش؟ عشان يعني في عملية ان الفيرتلايزد egg البويضة المخصبة تكبر تصير تتحول من fertilized egg تتحول لامبريو. امبريو يعني الجنين اللي توه. اوكي بعدين فيتس هو خلاص يعني جنين بس عود. اعتقد كذي انه هو جنين بس عود يعني على اواخر الحمل او شي كذي يعني اعتقد كذي. انزين بعدين يكبر يصير child بعدين يكبر يصير adult. هو شلون يكبر؟ يكبر من خلال الميتوزس. اوكي لان الخلايا تكثر ويكبر. انزين maintenance of tissue throughout life غير عن الحين احنا اللي تحكينا عنهم حق الجروث يعني flowering plants والtrees ويا الويدث مالهم والماملز تحول من الفيرتلايزد egg ويمر بمراحل لين ما يصير adult. هذولين كلهم اللي تحكينا عنهم متعلقين بالجروث. انزين بس الحين اللي بقوله متعلق بالريبير يعني تعويض الخلايا التالفة اشياء كذي. فالميتوزس بعد مهم للمينتيننس of tissue throughout life عشان نحافظ على الأنسجة مالتنا خلال حياتنا. أمثلة heals cut fingers or skin يعني يعالج مثلا أصابع من قصة الجلد إذا انقص. أوكي شلون نعالجه وشلون يتعالج يعني من خلال الميتوزس تنقسم الخلايا ويعني ينصك مكان المقصوص. انزين بعد men's broken bone يعني من خلال الميتوزس بعد تنجبر العظام المكسورة. اوكي انزين عندنا cells اسمهم stem cells. الستم cells دلين خلايا نخاعية اعتقد دقيقة بتأكد. stem cells
مسامحة، مو نخاعية، أشوان نتأكد. الحمد لله إني تأكدت، مو خلايا نخاعية، خلايا جذعية، ما أدري شلون نسيت اسمهم، مع إن ستم بالإنجليزي جذع، ما أدري. المهم ما عليكم، إن stem cells هم الخلايا الجذعية. دلين وش فايدتهم الخلايا الجذعية؟ في الadult mammalian cells they retain the ability to divide. في mammalian cells الخلايا مالت الثدييات اللي خلاص يعني adults بالغين يعني كبار، هادلين الستم cells يخلون يعني عند المخلوق الحي القدرة انه يسوي division. اوكي، يعني بسبتهم ان احنا الحمد لله نقدر الحين نسوي division حتى لو كبرنا. مثلا red bone marrow stem cells divide to produce various types of blood cells. اوكي، انا الحين عرفت من وين جبت كلمة نخاعية، لأن مكتوب marrow مني. إنزين red bone marrow stem cells يعني الخلايا الجذعية مالت نخاع العظم اللي أحمر، يعني هادلين ينقسمون عشان يعطوني various types of blood cells. أوكي، أنواع مختلفة من ال blood cells، سواء white blood cells ولا red blood cells كذي. أوكي، انزين عندي شيء اسمه therapeutic cloning وعندي شيء اسمه reproductive cloning. therapeutic cloning من اسمه therapy يعني علاج. اوكي، reproductive يعني انتاج وكذي. انزين therapeutic cloning ليش يصير؟ to produce human tissues can begin with either adult stem cells or embryonic stem cells. اوكي، therapeutic cloning نسويه عشان ننتج human tissues. اوكي، أنسجة الإنسان. ممكن يبدأ بالadult stem cells عادي، أو الembryonic stem cells يعني الstem cells مالت البالغين أو الأجنة. اوكي، عادي. الembryonic stem cells used in reproductive cloning، الembryonic stem cells اللي نستخدمهم في reproductive cloning شو يسوون؟ the production of a new individual. اوكي، يعني حق نسوي مخلوق حي جديد. اوكي، عشان كذي اسمه reproductive cloning، لأنه we produce a new individual من اسمه. فمني بس قاعد يراويكم ان عندكم مثلا هذه الستم سيل تقدر او نقدر من خلالها نسوي neural cells، او هذه cardiac cells أو blood cells. أوكي، إنزين الحين إحنا خلصنا حكينا عن اليوكاريوتيك cell cycle، الحين بنتحكى عن البروكاريوتيك cell cycle والبروكاريوتيك cell division. يعني cell division عند المخلوقات بدائية النواة. إنزين cell division عند البروكاريوت يكون asexual. أوكي، عند كل البروكاريوت الcell division يكون asexual. إنزين فالasexual reproduction is the formation of new individuals genetically identical to the original parent cell in unicellular organisms. فالasexual reproduction هو إن إحنا أو هو إنتاج new individuals، جيل جديد أو مخلوقات حياة جديدة genetically identical to the original parent cell، تكون متطابقة جينيا ويا البيرنت سيل. أوكي، نفس الجينات، نفس الصفات الوراثية بالضبط، ما في ولا فرق. أوكي، طبعا parent cell تكون unicellular organism. أوكي، مخلوق حي وحيد شو اسمه وحاجة الخلية. فخلينا نتحكي عن البروكاريوتيك chromosome. البروكاريوتيك chromosome هو عبارة عن a ring of DNA and a limited number of associated proteins. البروكاريوتيك chromosome كلش بسيط، عبارة عن حلقة DNA ويا شوية بروتينات. أوكي، يعني كنا نقول حلقة DNA وخردة، الخردة ويش؟ بروتينات. إنزين هذا الرينج طبعا folded up in a region called the nucleoid. ال DNA ring ويا البروتينات الخردة مالته يكونون folded up وموجودين في منطقة اسمها nucleoid. إنزين ال DNA ring
يكون 10,000 times the length of the cell. اوكي، طول ال DNA ring يكون 1000 ضعف لطول الخلية. اوكي، بس لأنه واجد هو folded up فيعني يكفي داخل. اوكي، انزين replicated into 2 rings prior to division. قبل لا نبدي division، prior to division يعني before division. شو يصير؟ ال DNA ring is replicated into 2 rings. ال DNA ring يعني يتدبل. اوكي، يصير 2 rings نفس الشيء، نفس الصفات الوراثية بالضبط. اوكي، انزين replicate rings attached to a special plasma membrane site. دلين الرنجات المدبلين يعني يرتبطون بمكان معين من البلازما ممبرين. اوكي، ما عندهم يعني في البروكاريوتس ما عندهم سبندلز يرتبطون عليها او شيء، فما عندهم للبلازما ممبرين جودوا. انزين العملية اللي تصير في البروكاريوتس عشان السيل ديفيجن اسمها binary fission. اوكي، هذا الباينري fission produces 2 genetically identical daughter cells. ينتج عنه 2 daughter cells يكونون genetically identical متطابقين وراثيا تماما. ف before cell division، قبل ما نبدي cell division اللي هو الباينري fission مني، DNA is replicated. ال DNA يتم نسخه. اوكي، يتدبل. Both chromosomes are attached to a special site inside the plasma membrane. الكروموسومز الجدد الاثنين يعني اثنينهم يرتبطون لموقع معين على البلازما ممبرين. نفس ما قلنا لكم البروكاريوتس مساكين ما عندهم سبندلز. اوكي، يعني بيسوون باينري فيجن بس ما عندهم سبندلز، عشان كذي ما لهم للبلازما ممبرين جودوا عليه. ف the generation time of bacteria depends on species and environmental conditions. يعني الوقت اللي تاخده البكتيريا في إن هي تتكاثر generation time مالها يعني يعتمد على ويش depends on the species، يعتمد على نوع البكتيريا، وبعد يعتمد على ال environmental conditions، على الظروف البيئية، هل هي مهيئة لها أو الظروف يعني مزعجة بالنسبة لها ما تقدر تتكاثر في هالجو، يعتمد. أوكي، مثال Escherichia coli، هذا نوع من أنواع البكتيريا كنا. اوكي، living in the نوع من أنواع البكتيريا living in the intestine cells أو intestine cells مسامحة living in the intestines have a generation time of 20 minutes under favorable conditions. فهذلين الإشريكيا كولاي اللي هم بكتيريا الموجودين في الأمعاء intestines، دلين الجنريشن تايم مالهم يعني الوقت اللي ياخذونه عشان يتكاثرون يكملون سيل سايكل وحدة هو 20 minutes إذا كانت الظروف مهيئة لهم، يعني under favorable conditions. إنزين هذا هو الباينري فيجن. أول مرحلة تكون attachment of chromosome to a special plasma membrane site indicates that this bacterium is about to divide. إذا شفنا إن الكروموسوم ارتبط بمكان معين special plasma membrane site، مكان معين على البلازما ممبرين، هذا وش يدل؟ يدل على إن البكتيريوم أكو ترى بتنقسم. ها، إذا شفنا هالشي يعني ترى أكو بتنقسم البكتيريوم. طبعا بكتيريا جمع. أوكي، بكتيريوم يعني وحدة. المهم قاعد راويكم إن هذه الكروموسوم اللي هي DNA ring، هذا السيل وول بلازما ممبرين سيتوبلازم. انزين بعدين شو يصير عقب ما ترتبط بموقع معين؟ بعدين the cell is preparing for binary fission. خلاص عرفنا ان هي بتنقسم، فش نسوي؟ نقوم نجهز. فشلون نجهز؟ plasma membrane يزيد يعني يكبر. اوكي، والسيل وول بعد يكبر، ف enlarging of cell wall يكبر السيل وول، و enlarging of plasma membrane بعد البلازما membrane يكبر، وال overall volume بعد تكبر، يعني الحجم بشكل عام مال البكتيريوم يكبر. ففي المرحلة الثانية كل شيء يكبر.
انزين بعدين دقيقة تشوفوا ترى دلين متدبلين بس ما يبين لأنه فوق بعض كلش. اوكي انزين DNA replication has produced 2 identical chromosomes. Cell wall and plasma membrane begin to grow inwards. DNA replication عطاني ثنتين identical chromosomes، عطاني ثنتين chromosomes نفس الشي بالضبط، والcell wall والplasma membrane begin to grow inwards، يعني يبدأون يكبرون على الداخل. شلون؟ عشان ينقسم مني، عرفتون شلون؟ بعدين رابع مرحلة as the cell elongates، على ما الخلية تطول the chromosomes are pulled apart، يعني كل ما سحبنا عشان نطول، يعني لا كل ما سحبنا كل ما يعني انقسموا زيادة. شوفوا صاروا يعني كذي. فcytoplasm is being distributed evenly. طبعا cytoplasm قاعد يتقسم بتساوي بين two daughter cells. آخر شي عندنا new cell wall and plasma membrane have divided the daughter cells. البلازما membrane والcell wall الجديدين قسموا daughter cells. خلينا نتأكد هذه already ثنتين متدبلة لو بعدين دبلت. دقيقة بتشوف. Before cell division DNA is replicated. Both chromosomes okay. Before cell division DNA is replicated، يعني قبل ما نبدي cell division DNA خلاص already replicated ويرتبطون بالسبيشال سيت. يعني اوكي عادل حكينا يتدبل بعدين ينحط وفي السبيشال سيت وبعدين يبدأ كل شيء ما نشوفه ليش أنا يعني فوق بعض بالضبط. انزين الحين بنقارن بين البروكاريوتس واليوكاريوتس. Comparing prokaryotes and eukaryotes. Both binary fission and mitosis result in daughter cells that are genetically identical to the parent. الباينري فيجن والميتوزس اثنينهم يعطوني daughter cells متطابقين وراثيا ويا البارent cells. اوكي في cellular division في الunicellular organisms، انزين في الانقسام الخلوي مال unicellular organisms اللي هي مخلوقات الحية أحادية الخلية، وش نحصل؟ produce identical offspring via asexual reproduction. يعطوني offspring يعني الجيل الجديد يكون identical، يكون متطابق ويا الجيل اللي قبل، ويا أمه وأبوه وأجداده وخالاته وعماته كلهم. أوكي يعني البكتيريا الجديدة هي وأخوانها وأمها وأبوها وعمومها وخالاتها وكل مملكة هذه، كل مملكة البكتيريا مالتهم نفس الشيء، كلهم متطابقين وراثيا. أوكي ليش؟ لأن الريبرودكشن مالهم asexual، فما في تنوع وراثي. أوكي طبعا هذا ينطبق على كل اليونيسيلولر اورجانيزمز مو بس البكتيريا. مثلا نفس وش بروكاريوت البدائيات نفس البكتيريا والاركي. الاركي هي البكتيريا البدائية، ما اسمها دي، دقيقة هي يعني ويش البكتيريا البدائية القديمة. اوكي هذه هي الاركي. بعد بروتيست اللي هم ايش اللي نسيت بعد، نفس الالجي والبروتوزومز نفس الطحالب والاوليات. اوكي بعد يعني من الاشياء او يعني بعد شيء اللي يسوي asexual reproduction اللي هم بعض الفنجاي، مو كل الفنجاي، some fungi اللي هم اليونيسيلولر فنجاي نفس اليست. اوكي شو اسمه خميرة. فهذا قاعد يراوينا اليونيسيلولر eukaryotic organisms. اوكي انزين cell division in multicellular organisms is part of the growth process. يعني cell division
في المالتي سيلر اورجانيزمز، الانقسام الخلية في الاورجانيزمز عديدة الخلايا يكون جزء من الجروث بروسيس، اوكي، من عملية النمو، وبعد يكون مهم for renewal and repair، بعد يكون مهم حق تجديد الخلايا و يعني إصلاح التالف وكذي. فأمثلة على أمثلة على المخلوقات الحية اللي تسوي هذا الشيء هي المالتي سيلر فانجاي، الفطريات عديدة الخلايا نفس المولدز and mushrooms، نفس يعني العفن، مولد يعني عفن، نفس العفن والمشرومز هذا الفطر اللي ناكله. بعد البلانتس والانيمالز، اوكي. فالحين اخر شيء بنقارن ما بين التايب اوف اورجانيزم وكل سيل ديفيجن تسويها. البروكاريوتس طبعا حق الريبرودكشن مالها تستخدم الاسexual reproduction. طبعا البروكاريوتس اللي هم من البكتيريا والاركي. والباينري فيجن يعني اسم السيل ديفيجن اللي يسوونه البروكاريوتس هو الباينري فيجن، وهو طبعا يعتبر asexual reproduction. اليوكاريوتس في جزء منهم نفس البروتيست and some fungi، انزين، مثال على اليست، يسوون ميتوزز and cytokinesis، بس الميتوزز والسيتوكينيزز مالهم يستخدمونه عشان reproduction، يستخدمونه عشان يتكاثرون، فهذا asexual reproduction. بينما other fungi, plants and animals، الفطريات الثانية يعني غير عن الخميرة، اوكي، mold, mushrooms، يعني اي فطريات ثانية، والplants والانيمالز كامل يستخدمون الميتوزز والسيتوكينيزز عشان الديفلوبمنت، الجروث and repair، اوكي، عشان النمو والتكاثر والتطور هالاشياء. بس دقيقة نسيت البروتيستس. خلصنا احنا chapter بس بطلع شنو بروتيستس. توني متذكرتنها بس الأمانة توني نسيتها، فبطرشها لكم في الجروب إن شاء الله. أوكي. شكرا، بالتوفيق.